السلام عليكم. بعد ما درنا كيف لا بات فويتي، اليوم ان شاء الله نديرو لو فاسوناج تاع لي ميني بيتزا اي لي كوكا. كي توجدوا لا بات فويتي ديالكم اطويوها، حطوها قبل في الفريغو باش تريبوزي مينيموم 1 اور، ومن بعد ما نجبدوها من الفريغو نحلوها على سمك يكون من 2-3 ملم. قطعوا العجينه بدي زامبورت بياس بلا تاي ولا فورم اللي تحبوها، ومن بعد رفدوا امبورت بياس واحد اخر يكون قل منهم وديروا لا تراس في وسط لاباط كيما راكم تشوفوا. لا تراس اللي درتوها في الوسط سيو تقبوها غير بالعقل بلا فورشيت، بلا ما تدخلوا كامل لا فورشيت، جوست ديروا لا تراس تاعها باش ما يطلع لكمش الفيتاج في الوسط. باش تطلع لكم لاباط فويتي ديالكم مليح، شمخوا لو بلاطو ديالكم، قطروه ومن بعد حطوا فوقو السيلبات ولا البابي كويسون. هذيك لوميديتي راح تخلي لكم لو فويتاج تاعكم يطلع مليح. جوزو بالبيض وفيه قرصه ملح على وين رايحين تلصقوا لا دوزيام بارتي ديالكم، بلا ما تقيسوا الوسط وبلا ما تسيلوا على لي كوتي. ومن بعد تجيبوا لا دوزيام بياس اللي كنتو تقبتوها في الوسط بلو ميم امبورت بياس اللي درتو به لا تراس، وحطوها ولصقوها غير بالعقل بلا ما تزيروا عليها بزاف باش ما تفسدوش لو فويتاج ديالكم. اذا سيلتوا البيض على كوتي واذا زيرتوا بزاف على لاباط فويتي كي تلصقوها ما رايحاش تطلع لكم وتجيكم بزاف حابطه. Une fois لصقت les deux parties، ندير شويه صوص طوماط في الوسط pour éviter que le feuilletage y développe avec la partie. Bien sûr la sauce tomate نكون وجدتها à l'avance، ميكسيتها وخليتها تبرد باش ما تفسدليش le feuilletage. Bien sûr les ingrédients تاع la sauce tomate نحطهم لكم ان شاء الله في la barre d'infos. Une fois كملت لا صوص طوماط حطيتها كامل، نرفد ان بانسو وندير لا دوغور اللي قلت لكم فيها حبه بيض وقرصه تاع ملح، نجوز غير من الفوق وين كاين لاباط بلا ما نسيل على لي كوتي باش لاباط تاعي تديفلوبي لي في الفور. بيان سور تقدروا لي شوت هذوك الصغار اللي نحيتوهم كي قطعتوا بلامبورت بياس صغير في وسط لاباط، ترفدوهم ديروا فيهم شويه فرomاج وتلصقوهم بلا ميم مانيير اللي راكم تلصقوا فيهم لي ميني بيتزا ديالكم. اون فوا كملت لا دوغور نحطهم في الفور مسخن على 180 درجه مئويه ونخليهم يطيبوا حتى يتحمروا من الفوق ومن تحت مليح. اون فوا طابوا لي ميني بيتزا ديالي نرفد نخرجهم من الفوق نخليهم يبردوا، ومن بعد نزيد لهم شويه صوص طوماط في الوسط، نزيد لهم شويه طون كيما تحبوا ولا بولي ولا سا ديبون واش تحبوا نتوما، ان بو دو فرomاج غابي اللي يكون غابي فينمون، نحط حبه زيتون ونشبعهم بالمعدنوس. وهاي ليكم النتيجه اللي تحصلنا عليها في الاخير. ودرك ندوزو لو فاسوناج تاع لي كوكا. نقطع لاباط فويتي ديالي بنامبورت بياس اللي يكون مدور، ومن بعد نجبدها شويه باش نرجعها اوفال. في الوسط تاع لاباط ديالي نرفد رولو صغير ونزير بالعقل باش ندير اون بتيت تراس كيما راكم تشوفوا في لا فيديو، ومن بعد ندير اون بتيت كونتيتي تاع لا صوص طوماط وشويه طون ولا على حسب واش تحبوا نتوما تعمروهم. بيان سور لا غارنيتور تقدروا ديروا واش تحبوا، مام تقدروا ديروهم غير بلا صوص طوماط من الداخل. وبان بانسو نجوز لا دوغور غير وين كاين لا صوص طوماط توت اوتور بلا ما نسيل على لي كوتي توجور باش نخلي الفيتاج تاعي يطلع. نغلق على فارس بالجهه الاخرى بلا ما نزير بزاف، جوست جو تابوت ان بو باش ما نخسرش لو فيتاج ديالي. اذا ما طلعوا لكمش لي كوكا عرفوا باللي زيرتوا بزاف وفسدتوا لو فيتاج تاعكم. نجوز بالبانسو على لي كوكات ديالي بحبه تاع البيض وقرصه تاع ملح، نحطهم في الفور يطيبوا على 180 درجه مئويه حتى يتحمروا مليح
ما نفتحش عليهم حتى نشوفهم فريمون بداو يتحمروا، سينو يعاودوا يحطوا لكم. اون فوا تحمروا لي نخرجهم من الفوق ونقدمهم، وفوالا النتيجه اللي تحصلت عليها. لا فيديو تاعنا تاع اليوم خلاصت، جيسبر تكون عجبتكم. ريستي برونشي بور دوطخ ريسيت ان شاء الله، ونقول لكم صحه فطوركم. سلام.